ابو سلمو، ابو سلمو. ايه بسلمو ايه؟ ولك تعال هون ولا شباب. جاي جاي. ولك يخرب بيتك ساعة لترد، شو هالصوت؟ شو اللي انكسر؟ كنت عم بجلي الكاسات، انكسرت كاسة. وشلون انكسرت يا بعدي؟ عم حط الصابون فيها مشان ليفها، بعرف بدي اشتري الزفرة منها، قامت فرطت طقت نزلت هيك، طقت فرطت راحت كسرت كلها. ولك الله لا يعطيك العافية شو ما تتعبني، اليوم بتجيب غيرها، فهمان ولا لا؟ بشو شردت؟ بشو شردت؟ بالحمامة، بالحمامة، نيالها بتضل طايرة هيك فوق بالسما، تعملها على مين ما بدها وما حدا بيحكي معها شيء. شو بيقصد هاد؟